بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل مجموعة من المسائل بنحلها. المثال اللي هو example 8-33 عبارة عن continuous beam 16 قدم 3 سبان. أول سبان 2 WN nominal، وتاني سبان loaded على WN، والثيرد واحد 2 WN والقطاع W16 في 26. مطلوب ان احنا نجيب W nominal value. بنروح على قطاع W16 في 26 بنجيب ZX هيطلع 44.2، وعندنا الاف فيلد 50 كيلو باوند بير سكوير انش، يبقى الام بلاستيك بتساوي الاف فيلد في الزد اكس، يعني 50 في 44.8 تقسيمة ل 12 عشان نحولها إلى فوت كيبس. ال 50 في 44.8 على 12 يساوي 184.166. بنحل بالأبر باوند ثيري، بناخد الجزء ده نجيبه من تحت. قبل كده أثبتنا إن الإند سبان بس تكون هنجد من بره وكونتينيوس من الطرف الثاني. البلاستيك هنج على بعد 0.414 ال من الطرف اللي هو الهنجد، وحليناها قبل كده باستعمال طريقتين اللور باوند والابر باوند. فاحنا من هذا المثال من الاثبات الماضي بنقول ان الهنج على بعد 0.414 ضرب 16، فهتبقى على بعد 6.24 هتتكون هنج. الهنج دي لها ديفليكشن، فالميكانيزم بتاع الفيلير بينزل لتحت. ده بالنسبة للفيرست سبان على بعد 6.629. باقي البعد اللي هو 16 ناقص 6.624 يساوي 9.376. يبقى عندي ثيتا 1 وثيتا 2، ودي مجموعة 2 ثيتا. ثيتا 1 بتساوي دلتا على 6.624، وثيتا 2 بتساوي دلتا على 9.376. مجموع الاثنين ثيتا 1 وثيتا 2 هيطلع 0.25762 دلتا. بقى لنا دلوقتي الجزء الانترنال ورك والاكسترنال ورك. الاكسترنال ورك بتساوي اللود في السبان في الافريج بتاع الديفليكشن. اللود 2 WN، السبان 16 اللي هي الفيرست سبان، في دلتا على 2 هيدينا 16 WN. ده بالنسبة للاكسترنال. بالنسبة للانترنال زي ما اتفقنا عندي هنا اما بلاستيك عند البوزيتيف، وعندي اما بلاستيك عشان دي فيها كونتينيوتي، فكان اصلا بالنسبه للفيرست سبان بيبقى في بنج مومنت في الكونكشن بين الفيرست سبان والسكند سبان. فعندنا 2 مومنت دلوقتي. ام بي هتتضرب في سيتا 2 انترنال ورك زائد ام بي اللي هي بتاعت البوزيتيف هتضرب في سيتا 1 زائد سيتا 2. فيبقى احنا عندنا الام بي اللي هي بتاعت البوزيتيف بتتضرب في سيتا 1 زائد سيتا 2، يعني هتتضرب في 0.25762. والام الثانيه اللي هي جايه من الكونكشن هتتضرب في الثيتا 2 اللي هي دلتا على 0.9 على 9.376 اللي هي تقريبا 0.1076. عندنا ام بي مشترك، يعني نقدر نقول ان الانترنال ورك بيساوي ام بي في مجموع البوينت 1 زائد البوينت 25 هدينا 0.3643. نعمل له ايكويشن بيساوي equating لل 16 WN دلتا. الدلتا هتطير مع الدلتا، وبالتالي يبقى عندي ال WN بيساوي ال MP على 16 ضرب ال 0.1067 بعد ما الدلتا طارت.
وبما ان الام بي ان بيساوي 184.166 هناخد الرقم ده. لسه احنا يعني لان احنا دلوقتي هنختار القيمه بتاعت دبليو ان اللي تديني اللي تكون اقل قيمه من القيمتين دول. الفيرست سبان بنحله ونجيب علاقه بتاعت الام بي، والسكند سبان بنحله ونجيب العلاقه مع الام بي، وبعدين في الاخر نختار الدبليو نومينال اللي هو اقل قيمه من القيمتين بتاعت الفيرست سبان والانترميديت سبان. فاحنا مبدئيا هنشوف النسبه بتاعته. هيطلع دبليو ان بيساوي ام بي في 0.3643 مقسوم على 16 يعني 0.02277. يبقى دي القيمه اللي جبناها من الفيرست سبان. نروح على السكند سبان. السكند سبان عندنا ديو تو سيمتري، عندنا هنا كونتينيوس من ناحيه هنا ومن ناحيه هنا، فيبقى عنده هنا ام بي وام بي، والهنج هنا هتبقى في الوسط عشان السيمتري. لما تيجي تشعل البارابولا هيطلع انه في النص. نشوف كده مع بعض. ادي ام بي دبليو ان والسبان بتاعه 16، والهنج هتبقى في النص، وبالتالي عندنا الام بي شمال وام بي، والاثنين هتبقى هنا الزاويه ثيتا والزاويه الثانيه ثيتا، وقيمه كل ثيتا تساوي دلتا على النص السبان على 8. يبقى الاثنين ثيتا هنا دلتا على الاربعه. تعال نشوف الاكسترنال وورك بيساوي اللود دبليو ان في السبان 16 في الديفليكشن على 2 اللي هو دلتا على 2، يقابله الانترنال مومنت وورك اللي هو ام بي في ثيتا، يعني ام بي في دلتا على 8 زائد ام بي في 2 ثيتا يعني ام بي في دلتا على 4. وعندنا ما ننساش عندنا مومنت تاني عشان دي continuous from other side، هيبقى ام بي في ثيتا اللي هي دلتا على 8. يبقى عندنا 2 ام بي ثيتا زائد 2 بي ام بي ثيتا، يعني في الاخر عندنا 4 ام بي ثيتا. يبقى 4 ام بي ثيتا نعوض على ثيتا بدلتا على 8، بقى عندنا 4 ام بي دلتا على 8 يعني ام بي على 2 بتساوي 8 دبليو ان دلتا. يبقى الدبليو ان بتساوي ام بي على 2 على 8 يعني ام بي على 16. وبالتالي اللود ده اللي هو في السكند سبان يساوي 0.0625 من الام بلاستيك اللي هي ام نومينال بتاعت قطاع دبليو 16 في ال 26. عندي قيمتين، واحده بتقول لك ان دبليو نومينال 0.02277 والثانيه بتقول لك ان دبليو نومينال 0.0625. لو انت في الاسبان خدت ال 0.026 وحملته وضربته في 2، فطبعا مش القطاع بتاعك مش هيبقى مظبوط في الحساب بتاعه، لانه اوريدي البلاستيك نومينال حاصل على لود 0.02277 في الاسبان هنا. يعني اما بلاستيك انت وصلت لها لما بتحمل الاسبان ده وصلت للام بلاستيك في الاسبان ده، وبالتالي القيمه الاقل اللي هي 0.02277 هنعمل لها سيلكشن، فبناخدها ونضربها في ال 184.17 اللي هو الام نومينال ام بلاستيك بيساوي 4.2 كيبس بير فوت. ده اللي هو اليونيفورم ديد لود نومينال المسموح به بالنسبه لثلاثه سبان، مع اختلاف القيمه بتاعت دبليو نومينال 2 دبليو نومينال وهنا دبليو نومينال 1. مثال اخر ان هو نفس كونتينوس بيم الفيرست سبان 24 والسكند سبان 36 قدم واخر واحد 24 يونيفورملي، بس فيكسد من هنا فيكسد من هنا. بيقول لك القطاع استعمل القطاع دبليو 27 في 84 والاف يلد بتاع 50 كي اس اي. اذا انت خدت الاسبان دي الاولانيه، يعني انت بتاخد اول سبان تحولها لستاتيكالي ديترميند سيستم، وبعدين بتدور على الهنج اللي هي تخلي السيستم انستيبل. فانت هتحتاج قد ايه دلوقتي؟ انت مبدئيا هتحتاج
2 هنج. الهنج الاولاني هيبقى هنا، والهنج الثاني هيبقى في مكان الماكسيمم بوزيتيف مومنت. طب في الحاله دي هنعتبرها اند سبان ولا هتبقى عامله زي الانترميديت سبان؟ احنا لما جينا نشعلق البارابولا عندنا هنا ام بي وهنا ام بي، وشعلقنا دبليو ال تربيع 8 اللي هي بتاعت المومنت الجزء ده، هنلاقي بندور على اقصى قيمه للام بي في الجزء اللي هو الهاتشد ده. فديو تو سيمتري فان اعلى قيمه هتبقى في الوسط. المره اللي فاتت كمان الام بي ده كان بصفر، لما جينا عملنا البارابولا وشعلقناها اصبحت مكان الام ماكسيمم متزاح شويه عن النص، لكن الحاله بتاعتنا ديو تو سيمتري فان البلاستيك هنج على بعد نص الاسبان. فلو حبيت تحلها كستاتيكال ميثود كنت تقدر تقول انه 2 ام بي يساوي دبليو ال تربيع على 8، يعني المفروض ان ام بي هتساوي دبليو ال تربيع على 16. ده في الاستاتيكال. المفروض نفس النتيجه تحصل عليها لما بتحل بالابر باوند اللي هو الميكانيزم. هتعتبر ان البلاستيك هنج على بعد نص الاسبان، يعني على بعد 12، وهنا دلتا على 12 اللي هي الثيتا، ودلتا على 12 الثيتا، وعندنا الدبليو ان هنقول اكسترنال ورك بيساوي دبليو ان في الاسبان بتاع 24، في الافريج اللي هي دلتا على 2 يساوي 12 دبليو ان في دلتا. وكم مومنت عندنا ديو تو فيكسيشن اوريدي عندنا مومنت، وبالتالي هينشأ في مكانه في الام بلاستيك هنا. يوم ام بلاستيك هتتضرب من الجزء النيجاتيف هتضرب في الثيتا، والجزء النيجاتيف اللي على اليمين هتضرب في الثيتا برضو، الاثنين زي بعض، والام بي اللي هو بتاع البوزيتيف هتضرب في مجموع زاويتين اللي هي 2 ثيتا. يبقى ام بي في ثيتا زائد ام بي في ثيتا زائد ام بي في 2 ثيتا، يعني كله ام بي في 4 ثيتا، يبقى 4 ام بي ثيتا بيساوي 12 دبليو ان دلتا. الدلتا هتطير مع الدلتا، واصلا الثيتا دلتا على 12، فالدلتا هتطير مع الدلتا، يبقى عندنا الدبليو ان بيساوي 4 ام بي على 144. اذا كان عندنا الام بي بيساوي الاف فيلد في الزد اكس، الاف فيلد 50 والزد اكس 244، تقسيمه ال 12 هديني 1016. يقدر احط هنا الام بي كفاليو، ومن نتيجة الحسابات هيطلع دبليو ان بيساوي 28 من 100 في كيبس بير فوت. ده بالنسبة احنا شغالين على الفيرست سبان. لو اتنقلت على السكند سبان عندي المومنت الماكس دبليو ال تربيع على 8، بس السبان هيبقى 36. بالنسبة للستاتيك هنا برضو النمبر اوف هنجز هيساوي 3. عادة في كتب تانية عشان يبصوا بيقول لك رجع السبان إلى السيمبل إلى وضعها العادي، ونشوف مين الريدندنت، اللي هو كلمة ريدندنت دي الحاجات اللي هي المومنت الزيادة. هتلاقي إن ديو تو كونتينيوتي عندك هنا ام، وعندك كونتينيوتي هنا عندك ام، فيبقى أنت محتاج 2 هنج عشان تطير الهنج دي والهنج دي. لكن رجع بقى السيستم بقى عندك ستيبل، لكن انت عايزه ان ستيبل عشان يحصل فيه كولابس، فبتعمل هنج كمان اللي هي الهنج الثالثه. دي طريقه برضو بدل ما تدخل نفسك في قصص انه تطرح من الايكوليبريم كونديشن وترجع تضيف واحده، دي طريقه مبسطه كده وظريفه. دلوقتي ديو تو سيمتري هيبقى الديفليكشن في النص، نفس البروسيدور هنا. عندي الاكسترنال ورك دبليو ان في 36 في دلتا على 2، يعني 18 دبليو ان على 2، والمومنت هو
4 ام بي ثيتا، بس الثيتا هنا بتساوي دلتا على ال 18. يبقى هنعمل ايكويتنج، هيطلع الدبليو ان في الاخر 12.55. بما ان عندي 28.24 و 12.55 هنعمل سيلكشن للدبليو ان اللي هي الليس فاليو، فهنختار 12.55 كيبس بير فوت. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.